وبعد طول انتظار اخيرا خلصت السطوح او جزء كبير من السلم والسطوح. اول حاجة صحيت من النوم ما كنتش جعانة، فانا طبعا عاملة نظام الطيبات والرجيم، ما تركزوش، ها اكلت الحلويات دي كلها مع كوباية القهوة، متاخدوش بالكم انا لابسة ايه. تمام، ده الخمار بتاع الصلاة على النقاب. بصوا كنت عاملة نيو لوك ما فيش زيه. هنا كنت بوريكم ايه السطوح عندي. بصوا الفيو، انا العمارة عندي بتبص على شارع رئيسي كده من بره، فبصراحة الفيو بتاعها حلو قوي. تمام، هنا بقى كنت بوريكم الفيو، يعني انا ورايا بصوا العربيات دي، وبعد كده موقف الاتوبيسات وانا، فالموضوع حلو جدا. هنا بقى كنت بوريكم بصوا السلاكة دي اول حاجة هستغلها لغاية ما اخلص السطوح. هنا الاستاذ عمرو كنت بستعين بصديق، اكيد مش هينفع اعمل الهدة دي من غير ما استعين بصديق. بص السطح عندي عليه كمية كراكيب مش عايزة اقول لكم عاملة ازاي، اعزكم الله من المنظر يعني. بس وطبعا حاجات بقالها سنين او كمان زمن على السطوح، فما كنتش عارفة ابدأ منين ولا فين ولا هعمل ايه، لان المنظر بجد صعب. عايزة اقول لكم ان انا خدت تقريبا اسبوع يوميا بطلع على السطوح ومش عارفة انا هعمل ايه. وكمان انا كنت طالبة ديك رومي من الراجل، والراجل اتصل بينا وقال ان هي جاهزة تعالوا خدوها، فكان لازم انجز كتير. بصوا بقى دي حاجات بتاعه الشغل بتاعه عمرو، وحاجات بتاعه المحل تحت. بصوا كان كمية حاجات رهيبة، ما كنتش عارفة اودي فين واعمل ايه. فقلت ايه، استعيذ بالله كده وابدأ. اول حاجة بالسلم، مسكت السلم كله فضيته وطلعت الحاجة بقى فين على السطح، ما انا مش هنزل تحت. بس اعزكم الله اعزكم الله على الزبالة اللي انا شلتها. لو وصلتي لحد هنا ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وان شاء الله هننزل مع بعض شوية تجديدات في السطوح وفي المطبخ تحفة وهتعجبكم. تابعوا معايا كل يوم فيديو جديد. هنا كنت كنست السلم كله، طبعا انا كنت وقت المغربية فما كانش فيه خالص اضاءة، فكنت بحاول ايه اصور لكم بسرعة عشان الاضاءة. هنا كنت بوريكم، شايفين دي الحيطة اللي وانا طالعة السلم بفكر اركب فاصل العصافير اللي تحت اللي قدام باب الشقة، لان كده كده بتبهدل لي الشقة. يعني كده كده الحيطة دي واسعة، فقلت هتشيل معايا كتير. فقولوا لي ايه رأيكم في التعليقات، ولا ايه رأيكم نبيضها ونعمل فيها ديكور زرع واحنا طالعين على السطح، يبقى منظر كده واحنا طالعين. كده كده احنا هنصور كتير على السطح وهنشوي على السطح وهعمل لكم جو مطبخ على السطوح حلو جدا مع الطيور بقى، ورجعكم لايام زمان. هنا كنت خلصت السلم خالص، وطبعا دي الحاجات اللي انا كنت فوق على السطوح نزلتها قدام باب شقتي تحت. دي الحاجات اللي انا كنت محتاجاها. طبعا كان عمرو نزل، فكنت المفروض ان انا مستنيه عشان يشيل لي ايه الباب ده ويطلعه على السطوح، فهو ما كانش موجود. هنستسلم؟ لا، الجيش قال لك اتصرف، سيبنا زي ما هو على جنب واتعاملنا. دي العصافير بفكر بقى احطها فوق. قولوا لي رايكم في التعليقات. دي بقى كانت المكاتب وحاجات كانت فوق فحبيت انزلها. بصوا طبعا جبت كلور خام ودلقته. بصوا بقى اللي حصل ده فلاش انا حطيته في المكان ده بعد ما مسحته وسبته عشان يعمله. انا كده كده واخده السلم كان وحش جدا، انا عايزه اقول لكم انا بدلق كميه كلور وفلاش ولاستر فيه بالهبل. هنا كنت عملت باب الشقه كله لمعته. عايزه اجدد باب الشقه، قولولي لو جددته هعمله لون ايه. انا بص البلاط شكله عامل ازاي، فالصراحه دعكته كويس قوي. هنا حطيت باسكت البصل والثوم دوت، لما بدخله في المطبخ الصراحه الحاجه بتبوظ. وشلت كل الكاوتشات البيضة غسلتها. وهنا كنت بوريكم الشكل النهائي للفيديو. وبعد ما خلصت نزلت السوق اشتري شوية حاجات. عايزه اقول لكم ان انا في الفيديو ده رحت مشوار كان ندم عمري اللي انا روحته. تقريبا انا مشيت حوالي 3 ساعات، فبجد اتعذبت. المهم ازيكم عاملين ايه، يا رب تكونوا بخير. معلش على الدخله الصعبه دي، بس روحتها بسبب الاستاذ محمد. يلا بينا نبدأ الفيديو. اول حاجة دول يومين ورا بعض كان ناقصني شوية حاجات، فالصراحة حبيت انزل السوق، كان بقالي كتير اوي ما نزلتش السوق وجبتها. جبت فرخة، الفراخ عندنا بقت ب70 الكيلو، قولولي الفراخ عندكم بقت بكام. تمام، جبت فراخ، جبت تقريبا فرختين، وجبت لحمة مفرومة، وجبت جبنة موزاريلا، وجبت ملح، وجبت زيت، و...
او جبت توابل كانت ناقصه، وجبت علبه دبابيس كالعاده. اقسم لكم بالله ان علبه الدبابيس دي قعدت معايا يوم بحاله. او اقول لكم بالظبط عشان ما يبقاش حرام عليا، الخروجه اللي خرجتها رحتها مشوار الاستاذ محمد بس كده. وجبت التوك دي من نورسين، كانت ست قاعده بيها في السوق. انا بجيب الباكت ده دايما ب25 جنيه، وكان اخر باكت معاها جبته ب15. الصراحه كنت لقيت معاها تاني كنت جبت. وجبت بشاميل، جبت كمون وفلفل اسود، تمام. وجبت ايه تاني؟ اه، وجبت خضرة. صح، الخضرة غليت عندكم؟ حزمة الخضرة عندي بقت ب5 جنيه، انا جالي ذهول من سعرها الصراحة. قولوا لي. وجبت ورق عنب، الورق عنب عندي ب100، جبت نص كيلو ب50، عشان انا كان نفسي اكل محشي الصراحة. طبعا ملناش علاقة بنظام الطيبات. المهم عملت لهم ايه؟ عملت لهم صينية كوسة بالبشاميل. نورسين ومحمد بطلوا ياكلوا خضار تماما، فبقيت احاول اعمل لهم في حاجات بتحبوا. المهم عملت لهم صينيه الكوسه بالبشاميل، وانا كنت برص ورق العنب. تعالى اقول لكم على حاجه انا بحب اعملها في ورق العنب عشان تعملوها زيي. عارفين طبعا السلي بتاع اللحمه، انا بحب اسيبه. كنا اعمل ورق عنب او كرنب برشه فيه. طبعا ناس كتير كانت بتسالني في الفيديوهات اللي فاتت، عايزين يا تومه نشوي الفرخه سليمه زي ما انت بتشويها. بصوا يا جماعه، انا عندي الفرن جايباه بيشوي الفراخ سليمه. بصوا، هو بتتحط في الشوايه كده، وفي زرار عندي بيخلي الفرخه تلف. فطبيعي بالظبط بتقعد حوالي ساعتين في الفرن. بتسحب كهرباء حلوه، بس الى حد ما بتأدي الغرض، خلينا متفقين. تمام. فانا سبتها كده قعدت حوالي ساعتين الصراحه، بس طلع طعمها حلو. هنا كنت عملت البشاميل. اول حاجه في الصينيه حطيت طبقه بشاميل، وبعد كده حطيت طبقه كوسه، ماشي. وحطيت بعديها اللحمة المفرومة اهي. وبعد كده حطيت طبقة كوسة كمان، وهحط معاكم البشاميل اهو. بس حطيت البشاميل الصراحه بقى طعمها تحفه جدا جدا. بس عايزه اقول لكم على حاجه جبتها صح. ما تجيبوش الجبنه الحمد التانية بتاعه الموزاريلا او المشكله، طلعت سيئه خالص. هنا كنت غليت الشوربه وسقيت بيها ورق العنب، ماشي. حطيت بقى ايه؟ حطيت صويا صوص، طبعا بيخلي ورق العنب مزز تحفة تحفة، وده الصراحة في مكان تاني. هنا بقى كنت حطيت الجبنة الموزاريلا على الوش، وبجد طلعت سيئة سيئة زي ما بقول لكم كده، فما عجبتنيش تماما الصراحه. فمش عارفه، ممكن لو حد جرب نوع جبنه تاني قولوا لي اسمها في الكومنتات. عايزه اقول لكم بقى على المسابقه الجديده اللي انا عاملاها لكل المشتركين بتوعي والمتابعين. المسابقه يا تومه، المسابقه ان انا هعمل لكم كل اسبوع واحد من الناس اللي بتعلق لي في الكومنتات ويكون مشترك في القناه، تمام، ويكون عامل لي سكرين ان هو متابع القناه عندي، يستلم هديه. الهديه عباره عن هديه من المشتريات اللي بنشتريها خلال الاسبوع، لا اما هتكون تحويل كارت شحن كبير او باقه النت بتاعته على حسب الهديه، تمام. هنا كنت فرخه استوت، بصوا شكلها تحفه. وهنا بصوا صينيه الكوسه بالبشاميل، خلت لهم البشاميل والجبنه الموزاريلا كتيره قوي عشان يرضوا ياكلوها. طبعا انا شويت الفرختين بس ما صورتش معاكم غير فرخه واحده بس، حطيت التانية تحتيها عشان خاطر ايه؟ كانوا الاساس ده عايزين ياكلوها كده، وانا الصراحه بقيت احب اكلها الفرخه سليمه كده، بحس بطعمها. فشويت لهم كده وعملت اكل يومين، لان كنت عارفه المشوار الهده اللي هنشوفه مع بعض في الفيديو اللي انا رايحاه. بصوا عملت بقى ايه دي ليهم وغديتهم. وبالليل بقى لما جه عمرو رحت عامله ايه؟ عامله رز بشعريه، ورحت حاطه الفرخه. بصوا بقى بعد ما اتشوت بقى شكلها تحفه، ومش عايزه اقول لكم طعمها. بصوا الشوايه بقى بتتفك بكل سهوله، فيها من هنا ومن هنا مسمارين، وبشيل منهم ايه الشوكه دي، والفرخه بتطلع. بس طبعا الفرخه كانت بتغلي، فاستعينيت بصديق، ندهت الاستاذ عمرو فك الشبكه. كانت سخنه جدا وانا عايزه اطلع الاكل عشان هو ياكل. عملت طبق رز بشعريه جنب الاكل، ان هو بيحب ياكل ايه؟ الرز جنب اي حاجه. تقولي لي جنب المحشي رز؟ اقول لكم خدتوا بالكم من الموضوع وما تركزوش معايا، جنب المحشي رز عادي، ده الطبيعي بتاعنا. هنا بقى كنت فضيت الورق عنب، كنت عامله ورق العنب الصراحه حلتين عشان انا ايه لما هو يجي اسوي ورق العنب سخن، يعني ياكله سخن، فسويته. المهم ما تنسوش المسابقة، تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان تتعملوا سكرين ان انتوا عاملين لايك للفيديو، مخلصين الفيديو لاخره.
طبعا بصوا الورق العنب كان سخن، وانا هختار من الكومنتات، واللي هختار اسمها هنزله في فيديو واخليها تبعت لي سكرينات بالفيديو على الواتساب، ولو هي ساكنه جنبي هقابلها او في المحافظه بتاعتي بنفسي واسلمها الهديه واصور معاها. لو هي ساكنه بعيد ابعت لها الاوردر مع شركه شحن لحد باب البيت هنا طبعا. وكنت رحت المشوار، بص كنت رايحه انا وعمرو. المشوار كان في المعادي، بس مش في المعادي بقى، يعني مكان جوه كده في المعادي. هتشوفوا انا فين دلوقتي. المشوار ده عباره عن دفع الكرسي بتاع محمد. كان الاول بندفع انستا باي او محفظه، قالت لك لا دلوقتي لازم تروح تدفع في المكان بتاع الشركة اللي عاملة الكورس. طبعا كان مشوار بعيد جدا جدا جدا. اول حاجة انا ما بركبش السلم الكهرباء عشان انا بخاف منه، فكنت نازلة طالعة على السلم كان طويل جدا، بالذات لما بكون ببدل من محطة عدلي منصور الى المترو الخط التاني. وهنا وصلت بعد معاناة بالظبط ساعتين مشوا المكان دوت، ما كناش عارفينه ولا هم بعتين لنا لوكيشن، هم قالوا لنا اسم البرج بس وانت روحي ودوري. ماشي. طبعا لما انا رحت اكتشفت ان البرج جنبي ماكدونالدز وجنبي دونس، فانا ما كنتش اعرف خالص. المهم رحت المشوار ودفعت الكورس، طبعا دفعت له 3 شهور، كان اكتر مبلغ ينفع ادفعه اكتر، ما ينفعش ادفع اكتر من 3 شهور، فالصراحه دفعت 3 شهور عشان ما اروحش المكان ده. وانا راجعه عديت على كارفور، طبعا الانسه كوكي كانت هتتجنن عشان احنا مش موجودين من الصبح، كنت محتاجه لهم بقى ايه. ده كان تاني يوم على فكره، خلي بالكم. اشتريت حاجه خفيفه كده، اشتريت البيتزا دي، والصراحه بجد يعني ايه، جبتها من كارفور وانا جايه من معادي، فكانت تحفه تحفه تحفه. فاللي ما جربوهاش يجربها. هي كانت ب90 جنيه او حاجه شبه كده، الصراحه مش فاكره السعر، بس كانت حلوه. هي صغيره ورقيقه بس كطعم طعمها حلو جدا جدا جدا. وجبت لهم مقرمشات طبعا اهيت، كنت لسه جايه من بره، حطيتها في الفرن ما خدتش ربع ساعه، فعجبتني قوي الصراحه يعني سويتها. يدوبك كانوا العيال جعانين فحطيتها لهم، وانا ايه عملت كوبايه قهوه وخلاص. طبعا الانسه جوجي كانت ايه شم ريحه لانشون، عشان انا كنت جايبه لانشون وحاجات بس مش عارفه المقطع ده فين، فحبت تشوف. عايزه اقول لكم ان شاء الله في فيديو بكره بتاع السطوح احنا منزله لكم مع الفيديو كوكي وهي بتحلق. تمام. لو وصلتي لحد هنا ما تنسيش تشتركي في القناه. ده شكل البيتزا، بص بقى عامله ازاي، تحفه تحفه تحفه. والجبنه كانت بجد بجد بتموت. عن تجربه كنت اول مره اجيبها، والصراحه مش اخر مره. حطيتها في البايركس كده، ما خدتش حوالي 10 دقايق في الفرن، والله يمكن 5 دقايق. بصوا عملت جنبيها همبرجر عشان ياكلوا ويناموا، لان المشوار كان راجعني هدا. بصوا هنا بوريكم الجبنه بتمط ازاي، الجبنه تقيله تقيله بتمط تقيله. تصبحوا على خير.